إذا وصل عمرك 40 سنة أو أكثر، كيف تحافظ على صحتك وشبابك بتخفيفك تناولك ل10 أطعمة ومشروبات؟ بدون مقدمات طويلة خلينا ندخل بموضوع هذا اليوم. سن 40 سن مهم جدا، وهو عبارة عن مرحلة انتقالية، فكيف نحافظ على صحتنا وشبابنا في هذه الفترة الانتقالية ب10 أطعمة ومشروبات بالتخفيف منها أو قطعها وتجنبها قدر الإمكان. المنتج الأول السكر. السكر من أحد الأهم المنتجات التي تؤثر للأسف سلبا على صحتنا. أنا قطعت تناول السكر لمدة عام. في الحلقة القادمة سوف أتحدث عن هذه التجربة وشلون خففت أول شيء وبعدها قطعت بشكل كامل تناول السكر. طبعا أنا ضد قطع تناول أي منتج بطريقة سريعة وفورية، ونتحدث عنه في الحلقات القادمة. وطبعا يوجد موضوع مهم جدا لمرضى السكري وتحذير وتنبيه سوف أقوم به في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى، ولذلك اشترك بالقناة وفعل الجرس لكي توصلك جميع هذه المعلومات. المنتج الثاني الخبز الأبيض. طبعا الخبز الأبيض له علاقة تاريخية بيننا وبين شعوبنا، وأنا أحب جدا هذا المنتج، وأنا أصلا أخبزه بطريقة ممتازة، ولكن إخواني الكرام له تأثير كبير جدا على صحتنا، فيا حبذا أن نتناول أنواع أخرى سوف نتحدث عنها في الحلقات القادمة. المنتج الثالث من منتجات التي يدخل في صناعتها الطحين أيضا، وهو المعجنات، البيتزا. جميع هذه الأمور للأسف أيضا تساعد على تدهور صحتنا بعد سن 40. المنتج الرابع المعلبات. المعلبات ليس أفضل غذاء للبشر، وخاصة بعد سن 40. إخوان، هذا السن يتطلب منا مراعاة، اهتمام كبير. وكما تلاحظون حتى الناس الموجودة المغتربين العرب في أوروبا وأمريكا، أنه الناس كبار العمر في هذه الدول يكونوا في صحة جيدة وقوية، وحتى بعد السبعينات من العمر، وذلك لاتباعهم لرجيم حياتي ونظام غذائي معين. يعني أكيد تقول لي دكتور أنا راح أحرم نفسي من أشياء كثيرة، ولكن إخواني الكرام للأسف كثير من ما نتناوله من أطعمة وأشربة هو ليس صحي، ويكون يعني قليل الثمن. ولذلك التغذية الصحية الجيدة تتطلب منا صبر، تتطلب منا يعني أن نحاول أن نجد المنتج الجيد لصحتنا، وهذا كفيل لإعطائنا صحة جيدة بإذن الله تعالى. المنتج الخامس الحلويات. الحلويات للأسف أيضا تنطي. أنا ما أتكلم أنك تقطع كل شيء، أنا أقول حاول قدر الإمكان التخفيف من هذه المنتجات. الحلويات بكميات كبيرة تنطي للأسف أيضا آثارها السلبية جدا على جسمنا، من الأسنان وإلى باقي الجسم. خلينا نتكلم أيضا عن النقطة التالية، المياه الغازية، المياه الحلوة الطعمها لذيذ. هذه مشكلة كبيرة جدا إخواني الكرام، تؤثر على جميع أجهزة الجسم، وخاصة يعني بعد 40 عام إحنا ما نحاول إنه ندخل لأجسامنا مثل هذه المنتجات. النقطة التالية الوجبات السريعة. حاول قدر الإمكان الابتعاد عن الوجبات السريعة، لأن هذه الوجبات السريعة العمر يعني في فترة الشباب الإنسان ممكن يقاومها الجسم، مع أنها مضرة حتى للأطفال وفترة الشباب، ولكن بعد سن 40 كما ذكرت هذه الفترة الانتقالية يجب عليك الحذر من جميع هذه الأمور. يجوز لأن يكون عندك بعض التغيرات في جسمك، في صحتك، المعدة ما تتحمل هذه الأمور. تكلمت عن الحلويات، والمرض السكري منتشر بشكل كبير جدا، ولذلك هذه المنتجات ليست صحية. اللحوم. النقطة التالية اللحوم المصنعة. تقول لي حتى اللحم دكتور ممنوع. لا، أنت أخي العزيز ومشاهد الكريم ومشاهدتي الكريمة، كل الأشياء اللي ممكن تتناولوها، لكن مثل ما ذكرت مو بكميات كبيرة. بالنسبة للحوم الأفضل ما تأكل اللحوم المصنعة
النقانق، السوسج يسموه، أو هاي الأمور كلها. الأفضل أن تشتري قطعة من اللحم وأنت تطبخها ببيتك، والأفضل أنك تشتري هذا اللحم من الفلاح الموجود بمنطقتك، اللي هذه الحيوانات ترعى وتأكل في يعني من منتجات طبيعية أيضا، وهذه نقطة مهمة. النقطة التالية نتكلم عن جميع المنتجات التي يدخل بها الطحين. هذه المنتجات أخواني الكرام تؤدي إلى مشاكل كثيرة في الجسم، ونتحدث عنها في الحلقات القادمة بإذن الله تعالى، مثل المكرونة. المنتجات التي يدخل بها الطحين هذه أيضا تسبب مشاكل كثيرة بالجهاز الهضمي، مشاكل متعددة أيضا نتكلم عنها. وفي النقطة التالية نتكلم عن المشروبات. يوجد مشروبات كثيرة تدمر صحتنا. تكلمنا عن المياه الغازية المحلاة، ولكن يوجد عندك الكحول. تقول لي دكتور ما حد يشرب كحول. لا، يشربوا بكميات كبيرة للأسف. يوجد فئة في المجتمع تشرب بكميات كبيرة. الكحول مدمرة للجسم، تحتاج لها حلقة خاصة. تسبب عملية تسمم للجسم، ناهيك عن مشاكل الكبد ومشاكل كثيرة أخرى. عندنا المشروبات أيضا، المشروبات الطاقة، يعني أولها دلع وآخرها يعني مشكلة. ليش؟ لأن هذا أيضا يضر بالجسم، يضر بالكبد، بالكلى، بهذه الأمور كلها. وعندك المشروبات اللي بها كافيين بكمية كبيرة، يعني لا تشرب القهوة بكميات كبيرة جدا. ليش؟ لأن هذه المشروبات، القهوة بكمية كبيرة تؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم، وارتفاع ضغط الدم مو دائما يكون له مظاهر سريرية. فخفف عزيزي من شربك للقهوة، وخاصة احنا قهوتنا العربية قهوة مركزة وقوية. عندنا أيضا المنتجات اللي بيها أملاح كثيرة. حاول قدر الإمكان تخفف من هذه المنتجات. في الحلقة القادمة سوف أتحدث عن المنتجات التي يجب علينا أن نتناولها بعد سن 40 لكي نحافظ على صحتنا بأكبر وأطول قدر ممكن. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.